اللي صاير في القرية صار في بالنا، صار اعتصام سلمي ما فيه حتى شيء، لا تكسير لا حرق لا ضرب لا، فهمت؟ قعد 17 يوم الاعتصام مستمر. إذا به سلطت عليهم السلط وبدت منين يدهموا عليهم بال 12 كرهبة. المرة الأولى دهموا عليهم ماضي ساعة، يشوفك الساعة تاع الصباح، ماضي ساعة تاع الليل، تاع الليل، يشوفك الأولاد معناها طير طير مساكين. ونحن الأمهات كما نقولوها من الديار، لكن يقول لك خصنا كان ما خشيناش الجبل. الليلة الثانية جونا 5 متاع الصباح، دخلوا على الخلق الهود، معناها يثور يتلهوا من نقطة، يلقى الحاكم يجري والعياط والكرطوش والعباد من ال lacrymogène، الغاز، غاز وليدي نحن ما نعرفوش الغاز. واحدة حشاك فيها الكبيرة وفيها حتى قريب توزن الرطل، فهمت وليدي؟ ما نحكيلكش اللي خرج من النوم خرج يطل نقزوا عليه، واللي خرج معناها حتى هرب غادي يسلم في نفسه، جروه في جرته اللي شدوه حتى نقز. معناها ما نعرفهاش حتى في عهد الاستعمار، حتى في عهد فرنسا، اقسم بالله في عهد فرنسا الى عملوا لنا هكا ولا كسروا البيبان ودخلوا ولا ضربوا لا نساء ولا ذر ولا سرقوا الديار، خرجوا الرجال وتقعد كل حد. انا اللي ريته المرة دي ما ريتوش في حياتي كاملة. ضربوه ولدك في توقيفه؟ ضربوهم زوز وما خلوش ما يعملوه. واحد استاذ sport معناها هزوه كان كيجو غادي سيبوه، والاخر مريض مسكين معناها مريض شكل عنده مرض نفساني على القراية على جال double، ما حسبنا ننقذوه نصرفوا عليه، تحسن شوي من بعدين على كل مشكلة حتى ما الاعتصام ما يشيلوش خلاص. الوقت اللي صارت الفجر قد اللي صار لقى الكرطوش يقول له قال عباد حشكت جيره وتتعايط والنساء تتعايط والذر تتعايط، خرج شدوه، والله شدوه بحذا الجامع قدام هنا. حديش عيطت عليهم قلت لهم راهو مريض لا تضربوه تحملوا مسؤوليتك، فهمت؟ ولموها وليدي على بعض اللي يجي قدامهم لا سيب ولا المرج لا كما يقولوا لا ترك الصلاة، فهمت؟ هذيك المرة الثانية. المرة الثالثة جونا 4 تاع العشية ولا هو 4:30، دخلوا علينا بدو بضرب من نادي معناها يجي نص كيلومتر. هذا ال lacrymogène عمرنا ما نعرفوه، يوصل نص كيلومتر يوصل للديار وهما مازالوا ما وصلوش، وساقوها على طرف. اللي يشدوه يتموا يفشخوا فيه الوين يطيب، صدقني يا طفل اقسم بالله. هذا يقولوا حميد والبشير بن احمد خويا، يجابوه من قبلتنا وقبلة الديار، يكركروا فيه 3 رجاله يهزوا ويفشخوا وهو يعيط. بابا 5 الوين وصل لهنا لقى بابا واقف جاي يتكلم مسكين، يطيحوا كشايب ويظل يضربوا فيه في الارض. شبع عيني هذا شاهدتونا بعيني. الشياب هنا قدامك البراك يمرمدوا فيه، يتكلم يفزوه، واحد يضربوه يطيح، وواحد فهمت يا وليد؟ وجهك على الضوء، وجهك لو اما انا ماشي مانيش بيه حتى على الصورة بصراحة، فهمت؟ حالات ما تهضمش وما صارتش عندنا في تونس. ما كناش نصدقوا اللي هي الحكومة، ما حسبنا نشوفوها معناها باش يلا هاو هاي ثورة وهاو تغير الحال. هو جتنا انت الطالب بالشغل صباح في الضرب، الطالب بالكرامه صباح ما عندوش كرامة. الاخير ولينا في الانتهاك في ديارنا، ضرب مراة وراجل وطفله وطفل وشياب لا عمري نعرف. انا نكلم فيك هذا الوليد مريض تميت حتى لحقت لهم عنده ورقة كان يعالج بها معناها جريح ثورة. لا مريض مرض نفساني، اي مش جريح ثورة، لا. كان مريض مرض نفساني وتحسن شوي، نحافظوا عليه ماذا بينا ما يحضرش حتى في اي مشكلة. ما خليش ما نعمل لحقت النهار الهزوه نعدي النهار قدامك المنطقة، هاو في تو واحدة اخرى في تو وروح. ها ولادنا الله لليوم زادوا لحقوا لهم. قداش من يوم تو موقوف؟ من نهار الاربعاء الفات. الاربعاء جمعه. فهمت؟ هل نستنوا هاك تشوف 7 ايام، هاك تشوف حتى نستنوا اليوم خرجوا وفد، والوفد الاخر خلوه. ما نحكيلكش لولا جوا شباب كسروا ولا حرقوا ولا فزدوا معناها ولا شتموا. اعتصام باحترام بالكماين والكراهب اللي يشدوا فيها، يجوا الانسان بلا من على ربي يهزوا في الماكلة من ديارنا ويهزوا لهم الفراشات والغطاوات ويكرموا في العباد اللي يقعد معناها يقول ما نمشيش على سيارتي، احنا فوق روسنا. وحق محمد يا غطاواتنا مشت فوق الكراهب اللي كانت حابسه، غطاوات ديارنا مشت فوق الكراهب متغطي بها المواطنين اللي هي قاعدة فوق الكراهب. وليدي شو نقول لك، حالات ما لا عمري حضرت فيها، ومش هذا هو ننتظروا فيه من حكومتنا، نستنوا باش يعملوا لنا المنطقة هذه منطقة بوزيان لا مصانع، لا خص العمران، لا مصانع، لا كليج، لا مناطق سقويه، لا فلاحة، بلاد نائية، الشباب بيرجع على بعضه، شيء يكره في الحياة، شيء يكره في الحياة، فهمت؟ لا عمرنا ننتظروا من حكومتنا باش نطلبوا الحرية ونطلبوا الخبزة والكرامة، يضربونا بكرطوش، فهمت؟ وان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله يكون الحال الطف من هذا، ان شاء الله عندنا رجال بقدره رب العالمين، عندنا رجال ملتحمه وواقفه معانا من المجلس التاسيسي حتى لهنا، حتى البوزين، حتى العمران، واقفين مع ولاية بوزيد، وان شاء الله ربي ينصرنا وربي يسترنا، ان شاء الله كل من هو ضدنا ان شاء الله يتهزم. امين امين يا رب العالمين.